أهم سلعة في تاريخ البشرية بعد النفط، وأحد أكثر إنجازات البشرية إبداعا. الكلام ده مش كلامي، ده كلام أهم صحيفة اقتصادية في العالم The Economist، بتوصف فيه أهم خامة معدنية على سطح الأرض وهي خام الحديد. والجزء الثاني من الجملة بتوصف فيه الصحيفة عظمة اكتشاف استخراج المعدن من الخام ثم تحويله للصلب، معدن حواليه حاليا صراع عالمي مهم وخطير جدا. وعلشان تفهموا انا جاي احكي لكم على ايه، هاخدكم في رحله سريعه لغرب افريقيا. اللي قدامكم على الشاشه هي مجموعه جبال سيماندو في غينيا. ايه بقى يا جماعه حكايه الجبال دي؟ سيماندو غير انها بتصنف كواحده من اقدم التشكيلات الطبيعيه بعمر 2.5 مليار سنه، ففيها ثروه رهيبه تقدر ب 8.6 مليار طن متر من خام الحديد بنقاء 65%، وده يخليها أكبر وأنقى منجم للرواسب غير المستغلة الخام الحديد ايرون اور على الكوكب. يعملوا كم مليار شوية الحديد دول يعني يا أشرف؟ هقول لكم بس حاولوا ما تتخضوش من الرقم. الكمية دي قيمتها 1.1 تريليون دولار بأسعار النهاردة، وبتكفي تقريبا لصناعة فولاذ مقاوم للصدأ أو صلب ممكن نبني بيه 100,000 ناطحة سحاب بحجم مبنى امباير ستيت الشهير في نيويورك. ولو أخدنا أكبر دولة مستوردة لخام الحديد في العالم وهي الصين كمثال، واللي استوردت 1.2 مليار طن من خام الحديد لوحدها سنة 2020، فالكمية دي تكفي لتلبية 100% من الاستهلاك الصيني من الحديد لمدة 7 سنوات كاملة على الأقل في أوقات ذروة النمو. الرقم ده بيشمل الفولاذ اللازم لتشغيل كل أنشطة الاقتصاد الصيني العملاق، بداية من بناء العقارات وناطحات السحاب لحد إنشاء المطارات وسفن الشحن والأسلحة. كنز بالحجم ده طبيعي يكون مطمع لجهات كتير، أهمها طبعا شركات التعدين الكبيرة، وعلى رأسها عملاق التعدين الأنجلو استرالي ريو تينتو، وده أكبر لاعب في سوق خام الحديد عالميا. بشكل عام خلينا نقول إن سوق الحديد بيتحكم فيه بشكل رئيسي 4 شركات كبرى. 3 من الشركات دي استرالية أو بتمتلك استراليا الحصة الأكبر فيها، وهي شركة ريو تينتو وشركة BHP بيلتون، ودي برضه شركة أنجلو استرالية متعددة الجنسيات، وشركة فورتسكو ميتالز. أما الشركة الرابعة فهي شركة فيل SL برازيلية. والشركات ال4 دي بتسيطر تقريبا على 70% من إنتاج الحديد المنقول عبر البحر عالميا. على الجهة المقابلة بقى من الحرب الشرسة بتقف طبعا الدول المستهلكة لخام الحديد، وعلى رأسها الصين اللي بتستورد لوحدها 70% من خام الحديد المنتج عالميا بقيمة 180 مليار دولار سنويا، وبتستهلك لوحدها 80% من إنتاج ال4 الكبار دول. وده بيخلي سوق الحديد العالمي فعليا عبارة عن صراع بين تكتلين كبار، تكتل المنتجين اللي بتهيمن عليه استراليا والشركات التابعة ليها، وبتيجي بعدها البرازيل بنسبة أقل، وتكتل المستهلكين اللي بتسيطر عليه الصين لوحدها تقريبا. وكان طبيعي ان الصراع بين التكتلين دول يشتعل على كنز الحديد الغيني في سيماندو. ايه بقى الحرب اللي بتدور بين الصين واستراليا في جبال سيماندو؟ وازاي بدأت وايه دور الاسرائيليين فيها؟ وازاي بتتم ادارة المنافسة الاوسع في سوق الحديد بين بكين وبين عمالقة الصناعة الاستراليين؟ وايه هي خطة الصين لاعادة هيكلة سوق الحديد وتقويض نفوذ المنتجين الكبار؟ وهل هي خطة عبقرية وهتنجح ولا هتفشل قدام نفوذ ملوك تعدين الحديد الاستراليين؟ دي عينة من الأسئلة المثيرة اللي هندردش حواليها في حلقة النهاردة. لكن قبلها عايز أنبهكم لحاجة مهمة جدا، وهي إن نص اللي بيتفرجوا علينا لسه لحد النهاردة مش مشتركين في القناة. علشان كده يا ريت تشتركوا لو كنتوا من النص ده. اشتراككم يا جماعة هو اللي بيساعدنا نستمر في شغلنا ونطوره على طول. يلا بينا نشوف الحرب الصينية الكبرى دي. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة فانتج، وهي واحدة من أفضل شركات التداول في العالم، وبتوفر كل اللي بيحتاجه المتداول من خدمات. بتوفر فرق سعر على الصفقات بيبدأ من 0 مع عمولة قليلة. أما بالنسبة للمتداولين الجدد فيقدروا يستخدموا نسخ الصفقات من متداولين آخرين، أو يستخدموا قناة التليجرام للتوصيات الممتازة. في برضه عروض البونص القابل للتداول على الإيداعات واللي بيوصل ل20,000 دولار. تقدر تسجل من الرابط في أسفل الفيديو ومن تعليقات فيسبوك. بدأت قصة جبال سيماندو لما شركة ريو تينتو الأسترالية حصلت على امتياز لتطوير مخزونات خام الحديد في جبال غينيا في أول الألفينات تقريبا. لكن بعد كذا سنة وتحديدا في 2008 الحكومة الغينية اتهمت الشركة بالتباطؤ في تنفيذ المشروع
وقامت بسحب نص الامتياز منها. بعدها الحكومة تديه لمين؟ لملياردير التعدين الإسرائيلي بيني شتاينميتز مقابل 160 مليون دولار. وبعد سنتين بس في 2010 باع شتاينميتز 51% من حصته لشركة فال البرازيلية مقابل 2.5 مليار دولار. في 2014 صعدت حكومة جديدة في غينيا، حطت ملف سيماندو على رأس أولوياتها، واتهمت شتاينميتز إنه حصل على امتياز المشروع من خلال الرشوة، وقامت بسحبه من شركة فال البرازيلية. وفي الوقت ده كان في تحالف آسيوي اسمه وينن كونسورتيوم سيماندو بدأ يتوغل في قطاع التعدين الغيني من 2015 ويعدن الألومنيوم الخام في منطقة بوكي الغينية. التحالف ده مكون من شركتين، الشركة اللي بتقوده جنسيتها إيه؟ بالظبط زي ما خمنت كده، صينية، واسمها مجموعة تشاينا هونجكياو المحدودة، ودي أكبر منتج في العالم للألومنيوم. أما الشركة التانية في التحالف فهي سنغافورية وبرضه مملوكة لرجال أعمال صينيين. في 2019 بقى أعادت الحكومة الغينية طرح امتياز مشروع حديد سيماندو وفاز بيه التحالف الصيني ده، وبحصولها على المشروع تبقى الصين سيطرت على حقوق التنقيب في الجزء الشمالي من جبال سيماندو بطول 110 كيلو متر كاملة. وبالمناسبة علشان ما ننساش قطب الأعمال الإسرائيلي شتاينميتز، السنة اللي فاتت 2021 أدانته محكمة سويسرية وحكمت عليه بالسجن 5 سنين، وقالت إنه دفع 10 مليون دولار كرشاوي لمسؤولين غنيين علشان يسحبوا نص الامتياز وياخده هو برخص التراب. طيب هل الجزء الشمالي هو كل اللي بتسيطر عليه الصين في جبال سيماندو؟ لا، في سنة 2010 نجحت بكين في الضغط على رأس حربة الحديد العالمية شركة ريو تينتو وخلتها تبيع 40% من حصتها في الجزء الجنوبي من سيماندو لصالح شركة الألومنيوم الصينية المعروفة باسم تشاينالكو، ودي شركة مملوكة للدولة الصينية برضو، وبتعتبر النهارده تاني أكبر منتج للألومنيوم في العالم بعد شركة شاينا هونكياو اللي اتكلمنا عنها من شوية. وبكده تكون الصين بتمتلك بمفردها كامل حقوق التنقيب في الجزء الشمالي من جبال سيماندو، إضافة لحصة كبيرة من امتياز الجزء الجنوبي بالمشاركة في شركة ريو تينتو والحكومة الغينية نفسها. الضغط الصيني ده تم بطريقة أشبه بفيلم أكشن هوليودي هحكيه لكم سريعا لانه مهم. اللي حصل انه في 2009 لما كانت شركه ريو تينتو بتعاني تحت وطأة ديون كبيره على خلفيه الازمه الماليه العالميه في 2008، قرر مجلس اداره الشركه القبول بخطه انقاذ صينيه بقيمه 19.5 مليار دولار من النقد والسندات تعهدت بتقديمها شركه تشاينالكو. لكن المساهمين غير الصينيين في ريو تينتو اعترضوا على الخطه دي خوفا من تزايد نفوذ الصينيين في الشركه، وضغطوا على مجلس الإدارة ودفعوه للتراجع وإصدار سندات دولية لتمويل الشركة بدل الأموال الصينية. تسكت الصين على التراجع ده؟ الإجابة لأ. وهنا يبدأ الفيلم. الحقيقة إن الصين ردت على الأستراليين بشكل عنيف جدا عن طريق حملة أمنية غير مسبوقة على الفرع الصيني لشركة ريو تينتو، شملت اعتقال رئيس الشركة رجل الأعمال الصيني الأسترالي ستيرن هو ومداهمة مقرات الشركة ومنازل كبار المديرين التنفيذيين على الأراضي الصينية، بخلاف اختراق كامل للأنظمة الإلكترونية للشركة. وقبل ما ده يحصل سربت الصين معلومات إن ستيرن هو متهم بالتخابر والخيانة العظمى، وده معناه إنه هيواجه عقوبة الإعدام. لكن مع قرب موعد المحاكمة خففت التهم لتلقي رشوة وسرقة أسرار تجارية كلفت البلدين خسائر تعدت 100 مليار دولار. أثارت المحاكمة دي جدل كبير جدا وقتها، وتسببت في توتر العلاقات الصينية الأسترالية وعملت اضطرابات كبيرة في سوق الحديد الخام العالمي. ومع ذلك الصين كملت عادي جدا وحكمت على ستيرن هو بالسجن 10 سنين، قضى منهم 8 بالفعل قبل ما بكين تفرج عنه سنة 2018، وحكمت على 3 متهمين تانيين من مدير الشركة بأحكام سجن بتتراوح ما بين 7 و14 سنة. ومش بس كده، بالتزامن مع ده فرضت رابطة الصلب الصينية مقاطعة على أكبر 3 شركات في السوق، وهم ريو تينتو وبي اتش بي بيليتون وشركة فيل، بهدف فرض تخفيض يتجاوز 80% على سعر خام الحديد. ورغم ان المقاطعة دي ما نجحتش قوي لأسباب هنوضحها بعد شوية، إلا إن الصين حصدت مكاسب كتير في مفاوضات تخفيف التوتر مع شركة ريو وأباطرة التعدين الغربيين. من ضمن المكاسب دي مثلا الاتفاق على إنشاء شركة مشتركة تنقل خبرة ريو في العثور على الرواسب المعدنية واستغلالها لتشاينالكو، وعلى رعاية مشروع للبحث في الأسرار المعدنية لجيش الصين الصيني، وده عبارة عن جيش من آلاف التماثيل لجنود صينيين أنشأه الإمبراطور الصيني شين شي هوانغ من أكتر من 2200 سنة. وأخيراً والأهم،
وافقت ريو الأسترالية على بيع 40% من امتياز سيماندو زي ما قلنا لشركة شاينالكو مقابل $1 مليار. وهنا نيجي لسؤالين مهمين، ليه الصين مهتمة بالمشروع ده تحديدا للدرجة دي؟ وإيه سر هوسها بالسيطرة على سوق خام الحديد بشكل عام؟ خلونا نبدأ بالإجابة على السؤال الثاني الخاص بالسيطرة على سوق الحديد، ونرجع لموضوع سيماندو ده تحديدا في آخر الحلقة. حضراتكم فاكرين إننا قلنا من شوية إن الصين هي أكبر مستورد لخام الحديد في العالم بحصة تفوق تلتين الخام المستورد عالميا. حصة ضخمة زي دي معناها ببساطة إن كل الموردين لخام الحديد ما يقدروش يحققوا أرباح من غير مبيعاتهم للصين، ببساطة لأن تقريبا مفيش مشترين تانيين ممكن يقوموا الصناعة بالشكل ده. المشكلة هنا هي إن الصين شايفة إنها مش واخدة وضعها ونفوذها الكافي كمشتري وحيد تقريبا بسبب هيمنة الموردين على السوق وتحكمهم في الأسعار، مستغلين حقيقة إن المعروض العالمي من الخام غير كافي لتلبية الطلب الكبير، حتى لو كان معظم الطلب ده بيجي من الصين لوحدها. وهنا ممكن تسألوني سؤال منطقي، طب يا أشرف ما الصين تخف طلب خام حديد لفترة وبالتالي تتحكم أكتر في الأسعار وتفرض شروطها؟ الحقيقة إن ده مسار يبدو إنه بديهي، لكن مش هينفع علشان لو الصين خففت طلبها فالنمو الاقتصادي الصيني هيتباطأ والاقتصاد الصيني كله هيتأثر. لكن مش دي المشكلة الأكبر، مشكلة صناعة الصلب الصينية الحقيقية إنها صناعة مجزأة مفتتة للغاية، مصانع وشركات كتير جدا بالآلاف، وإنتاج ضخم جدا سنوي من الفولاذ من المصانع دي وصل حاليا لحوالي 1.1 مليار طن متر سنويا. طبعا معظم خام الحديد المستخدم في الفولاذ ده واردات من الشركات الأجنبية اللي بتتحكم في الأسعار، وبتستغل إن كل شركة صينية كانت بتتفاوض لوحدها وبتدفع أسعار عالية خوفا من إنها تفشل في الحصول على احتياجاتها في ظل الطلب الكبير ده. وده رغم إن النظام الصيني واخد باله ونجح إنه يخفض عدد الشركات العاملة في المجال خلال السنين الأخيرة ل 500 شركة بس، منها 10 شركات ضخمة بتنتج لوحدها 40% من الصلب الصيني تقريبا، وده عن طريق سلسلة من عمليات الدمج والاستحواذ الكبرى برعاية الدولة. إلا إن ده مش كافي برضه لحد دلوقتي للتغلب على الصعوبات التاريخية لتجزئة الصناعة. مسألة مخاطر صناعة الصلب المجزأة دي اختبرتها الصين بوضوح في أزمة سنة 2009 اللي أشرنا لها في البداية، لما فشلت المقاطعة اللي فرضتها رابطة الصلب الصينية CISA على كبار المنتجين. والسبب في ده إن صغار المصنعين الصينيين نفسهم هم اللي كسروا المقاطعة دي علشان يأمنوا إمداداتهم بسبب مخاوفهم إن رابطة الصلب الصينية هتتجاهل مصالحهم في النهاية لصالح المنتجين الكبار، وأبرموا عقود منفردة مع الموردين الأجانب لخام الحديد ولحقتهم بعد كده الشركات الكبيرة. الأزمة دي مثلت أكبر هزيمة للصين في سوق الحديد رغم إنها طلعت منها ببعض المكاسب زي امتياز سيماندو زي ما قلنا. لكن المكسب الأهم وسط الهزيمة إن بكين أدركت إنها لو حبت تغير موازين القوة في سوق خام الحديد وصناعة الصلب فلازم تدخل تغييرات جوهرية على التوازنات القائمة بين العرض والطلب جوه السوق نفسه. وهنا نيجي للكلام عن خطة الصين الذكية. الصين لما حبت تعمل خطة لقت إن لها جناحين. الجناح الأول إن بكين لازم تفرض قبضة حديدية حقيقية على قطاع الواردات المجزأ اللي بتتنافس داخله الشركات الصينية نفسها بطريقة تصب في النهاية في مصلحة الموردين الغربيين. وعلشان ده يحصل أخذت الصين خطوة مهمة جدا في 19 يوليو اللي فات بتأسيس شركة ضخمة جديدة تحت اسم مجموعة الموارد المعدنية الصينية في مدينة شونجان الجديدة برأس مال حوالي 3 مليار دولار. وبتخطط بكين إنها تكون القناة الوحيدة لمشتريات خام الحديد في كل أنحاء الصين مستقبلا، وهتتحكم بشكل أولي في 40 ل 50% من مشتريات خام الحديد الصينية، ودي نسبة هتزيد طبعا خلال السنين الجاية مع زيادة سيطرة الشركة وإكمال عمليات الاندماج والاستحواذ المخطط لها في القطاع ده. ما نقدرش برضه ننسى عامل التوقيت في خطوة مهمة زي دي، لأن المنافسة بين الصين واستراليا بدأت تتجاوز الصراع الاقتصادي لخصومة سياسية حقيقية بعد انضمام استراليا لعدة تحالفات أمريكية مناهضة للصين، منها التحالف الرباعي كواد مع اليابان والهند والولايات المتحدة، والأهم طبعا تحالف أوكوس المثير للجدل اللي أنشئ السنة اللي فاتت بين الولايات المتحدة وبريطانيا، واللي بيضمن تزويد استراليا بالتكنولوجيا اللازمة لبناء غواصات نووية وشايفاه الصين محاولة لتهديد نفوذها في بحر الصين الجنوبي. والجناح الثاني والأهم للخطة هو إن بكين لازم تكسر هيمنة الموردين والشركات الغربية على الإنتاج، حتى لو هتعمل كده بشكل تدريجي عن طريق إنها تشارك بنفسها في استكشاف مخزونات جديدة لخام الحديد
واستخراجها والاستفادة منها، وده اللي بكين بتعمله حاليا بالظبط في مشروع سيماندو في غينيا اللي هتتولى إدارته برضه شركة المعادن الصينية الجديدة. المشروع ده هو الحلقة الأهم في سلسلة من المشروعات الصينية اللي هدفها كسر هيمنة استراليا على سوق الخام وتقليص الواردات منها، لأن استراليا لوحدها حاليا بتزود الصين ب 60% من احتياجاتها من خام الحديد، ودي نسبة تدي الأستراليين نفوذ كبير على الصينيين اللي قطعا مش هيقبلوا بده، وبالذات بعد ما استراليا اترمت في أحضان أمريكا فعليا. سلسلة المشروعات الصينية دي بتضم برضه مشروعات إنتاجية مماثلة في العديد من البلدان الإفريقية التانية، مشروعات بدأت من فترة طويلة نسبيا، بنتكلم على سنة 2006 لما وقعت الصين عقد ب 3 مليار دولار لتطوير احتياطات ضخمة من خام الحديد في شمال شرق الجابون، لكن المشروع توقف بسبب عقبات لوجستية وبيئية. بعدها سنة 2011 وقعت بكين برضه عقد مماثل لاستكشاف مخزونات الحديد في مدغشقر، بخلاف مشروعات تانية مماثلة في جنوب أفريقيا اللي بتعتبر حاليا هي ثالث أكبر مورد لخام الحديد لبكين بعد استراليا والبرازيل، وموريتانيا والجزائر والكاميرون والكونغو وليبيريا والسنغال وسيراليون وحتى نيجيريا. جزء من المشروعات دي قيد الدراسة، وبعضها بدأت فيه المراحل الأولية للاستكشاف. دي كانت قصة الحرب الصينية الأسترالية الحالية على خام الحديد وملامح خطة الصين الطويلة والذكية للهيمنة على سوق الصلب. لحد هنا أنا خلصت كلامي، وكالعادة عندي سؤال لحضراتكم، برأيكم هل مشروعات التنقيب الصينية عن خام الحديد في أفريقيا ممكن تؤتي ثمارها وتكسر هيمنة المنتجين الغربيين، ولا المشروعات دي هتفشل في النهاية وهتفضل صناعة الصلب الصينية معتمدة على الواردات الغربية؟ أتابع كل آرائكم في التعليقات، ويا ريت لو عجبتكم الحلقة تعملوا لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة ضروري زي ما اتفقنا. سلام.